كيفاش ديري شاباتي المهدية التونسي خير من تاع المحلات بعجينه تقرمش من برا وحشو مشخشخ من داخل. هاد الوصفة خبيها في عينيك وتبعيني. للعجين كل كيلة سميد ب2 كيلات فرينه تملحوهم وتزيدوا مغرف كبيرة حليب بودره مع شوية زيت زيتون، مغرف كبيرة سكر ومغرف كبيرة خميره الخبز، وتطموا العجين بالحليب الدافئ. نكتب لكم المقادير اسفل الفيديو. المهم العجين اعجنوه مليح، غطوه بشوية زيت زيتون وخليوه يخمر حتى يضاعف حجمه. من جهة نوجدوا السلطة المشويه تاعنا مع الموتزاريلا، البيض المغلي، زيتون الكحل والاخضر مع شوية قزبر واكيد الطون تاع ريكامار، هذا بدون مواد حافظه وتجي الحبة تاعو كاملة. نحتاجو ثاني fromage slice ونرجع للعجين تاعي نديغازيه ونقسمه لست كريات متساوية، والحبه راح تجيكم كبيرة تقدروا تنقصوا فيها. ونرجع نغطيهم كامل بالزيت باش ما ينشفوش، ونبدا نفتح بالحبه، نشمخهم بالزيت ونفتحهم على شكل دائري. نحط الهريسه، شوية fromage و mayonnaise، نمشيه، من بعد نزيد السلطة المشويه مع شوية قزبر، الزيتون. هنا تقدروا ديروا واش تحبوا، زدت انا البيض المغلي، الطون تاع ريكامار مع fromage slice، ونكثر الموتزاريلا باش تجي تتجعد، ونغلق عليها بهذه الطريقة و direct نحطها على طاجين اللي يكون سخون هكا باش تتحمر وتجي تقرمش. نحمرها مليح على كل الاطراف وشوفوا لي كيفاش جات تقرمش وبزاف بنينه ومشخشخه من داخل. ما تكونيش انانية، ابعثي الوصفة لصاحبتك باش تجربها même هي. وهذا ما كان.